ذكرت في الفيديو الماضي بأنه حرية التعبير هي جزء أساسي من المنظومة الغربية حتى في كندا، وهذا الحكي مضمون للكنديين بالميثاق الكندي للحقوق والحريات. إلى أنه رئيس الوزراء الكندي جاستن ترودو طلع بتصريحات أنا صراحة اعتبرتها تصريحات ممتازة جدا، ودافع فيها عن المسلمين، ووصف بأنه هاي الاعتداءات الإرهابية اللي استهدفت مدنيين ومن بيناتهم حتى المعلم الفرنسي اللي تم ذبحه بسبب نشره لهذه الرسومات في أحد المحاضرات في المدرسة، هاي التصرفات ما بتعبر عن توجه المسلمين وما بتمثل المسلمين ولا الإسلام أصلاً. The criminals, the terrorists, the cold-blooded murderers who perpetrated these attacks do not represent Islam. They do not get to define Muslims in Canada, in France, or anywhere around the world. ولكنه استرسل بالحديث وحكى بأنه حرية التعبير إلها حدود. Speaking about blasphemy in France, Trudeau said, free speech doesn't guarantee needlessly hurting certain communities. Trudeau said freedom of speech is not without limits and it is necessary to act with respect for others in a civilized society. فهل هذا الحكي صحيح بأنه حرية التعبير بكندا في إلها حدود ولا لا؟ السلام عليكم. إذا أنتم جداد على هاي القناة مرحبا، أنا فادي يونس صانع محتوى على قناة اليوتيوب، وبطلب منكم أنكم تعملوا لايك لهذا الفيديو وتعملوا سبسكرايب على قناة اليوتيوب وتفعلوا جرس التنبيهات وتتابعوني على حساب الانستغرام. وخلينا نبلش. حكينا في الفيديو الماضي على موضوع المقاطعة وكيف أنه مقاطعة المنتجات الفرنسية والمقاطعة بشكل عام تعتبر سلاح فعال جدا، والشاهد على ذلك بأنه شفنا بالأيام الماضية كيف بدأ الرئيس الفرنسي ماكرون بلش يترنح وبلش يحاول يلف ويدور، وانه يحكي لك انه الناس غيرت وحرفت بالكلمات تبعي، حتى انه بالاخر طلب مقابلة مع قناة الجزيرة، وصارت المقابلة وحكى فيها عن فضائل المسلمين والجالية الإسلامية واشياء من هذا القبيل، الى انه لم يقم بالاعتذار الصريح بشكل رسمي للمسلمين حول العالم. وهذا شاهد على انه هاي المقاطعة كانت جدا موجعة اقتصاديا على فرنسا. إلى أنه نقطة اللي بدي أحكي فيها اليوم تعقيبا على هذا الموضوع، خصوصا لقيت فيه كتير مداخلات وتعليقات على الفيديو الأخير، ويبدو لي أنه كان في لبس بالرسالة تبعت الفيديو. رسالة الفيديو أن المقاطعة نعم سلاح فعال، ولكن يجب أن يكون سقف التوقعات تبعتنا من هاي المقاطعة منطقي. وأنا أكدت بأنه الدستور بالدول الغربية سواء كانت في كندا أو بفرنسا وبكل دول أوروبية، موضوع حرية الرأي وحرية التعبير وحرية الصحافة هو أمر أساسي، يعد أنه عقيدة دينية. مستحيل أنه أي رئيس يطلع ويغير فيها أو أنه يعمل إلها محدودية. ففي ناس كتير حكت لي هي الرئيس الفرنسي طلع وبلش يترنح، ولكن فعلا ما صار في أي اعتذار رسمي. فإذا كان سقف التوقعات تبعتنا أنه هل حيصير في اعتذار أو هل حيكون في تغيير قريب في الدستور الفرنسي في موضوع الحريات بأنه يصبح لا يمس الرموز الدينية، الجواب لا، هذا الحكي ما راح يتغير. الشاهد على ذلك انه بعد التصريحات اللي صدرت حتى عن رئيس الوزراء الكندي جاستن ترودو، الناس اعتبرت بانه هاي التصريحات اللي ذكرها كأنها قانون. هاي التصريحات اللي بيطلعوا فيها رؤساء الوزراء او الرؤساء بشكل عام تعتبر توجه شخصي، فكر شخصي، ايديولوجية بتمثله هو، بتمثل الحزب تبعه، بتمثل الفكر تبعه. فإذا رئيس الوزراء الكندي جاستن ترودو طلع واستنكر هذه الرسومات المسيئة لرموز دينية في الإسلام أو بأي ديانات أخرى، هذا لا يعني أنها أصبحت قانون. الشاهد على ذلك بخلال اليومين الماضيين في البرلمان الكندي، رئيس الوزراء الكندي خضع للعديد من الأسئلة والضغوطات من أحزاب المعارضة، لحد اللي أنه طلع رئيس حزب البلوك الكيبيكي ودعم موقف فرنسا ودعم موقف حرية التعبير عن الرأي، لحد لأنه رئيس الفرنسي ماكرون تواصل معه عشان يشكره، ولم يتواصل حتى مع رئيس الوزراء الكندي. This message is for Mr. Emmanuel Macron, the President of France. Mr. President of the Republic, I take this opportunity given to me by the voters of Quebec to express our sincerity with you for your courage with respect to the Islamic terrorism on our sister country, France. I speak
I cannot speak on behalf of all Quebecers in Parliament, but I speak on behalf of the Bloc Québécois when I talk about freedom, equality. My political party dissociates itself from the denouncing of the values of secularism and the lack of courage expressed by the Prime Minister of Canada when it comes to freedom of expression. The future will show that you were right and Quebec stands alongside you. Mr. Speaker, this morning, President Macron called Premier Legault and thanked him for always protecting freedom of expression at France's side. If the Prime Minister is standing in solidarity, why didn't the French President call him? ويوم الثلاثاء من هذا الأسبوع بجلسة الأسئلة اللي بتصير بين رئيس حزب المعارضة ورئيس الوزراء الكندي جاستن ترودو، إيرين أوتول رئيس حزب المحافظين ضلوا يضغط على رئيس الوزراء الكندي، والإعلام كله بشكل عام الكندي ضلوا يضغط عليه إنه أنت شو قصدك بإنه حرية التعبير إلها حدود. حتى إنه إيرين أوتول استخدم اقتباس من اللي حكاه أبو رئيس الوزراء الكندي جاستن ترودو، رئيس الوزراء السابق بيير ترودو، اللي أكد فيه بأنه حرية التعبير عن الرأي وحرية الإعلام تمثل جزء أساسي من الثقافة والدستور الكندي. Certain political rights are inseparable from the very essence of democracy. Freedom of thought, speech, expression, assembly, and association. That quote was the Prime Minister's father in a book published while he was Prime Minister. In one generation, the Liberal Party has gone from freedom of speech being the very essence of democracy to this Prime Minister musing about what speech he might limit. In the last week, world leaders have been standing with President Macron and defending free speech. Why hasn't this Prime Minister? Honourable Prime Minister. Mr. Speaker, last week, like this week, we condemn unequivocally the terrorist attacks in France and elsewhere. We stand with the French people. We will always stand against terrorism, against violence, and in defence of free speech and other rights we hold dear around the world. The Honourable Leader of the Opposition. Mr. Speaker, 4 days ago, Canadians were concerned when the Prime Minister seemed to suggest that he would limit the freedom of expression. He wanted to have sensitive debates about possible exceptions while wearing a poppy, a symbol of our freedoms and liberties granted by the sacrifice of thousands who came before us. So, Mr. Speaker, the question is very simple. Does the Prime Minister believe that freedom of speech is essential to a democracy? Yes or no? The Right Honourable Prime Minister. Yes, Mr. Speaker. I said that last week. I say that again this week. Nothing justifies the horrific violence we saw last week and over the past weeks. Nothing justifies violence. Nothing justifies terrorism. We will unequivocally defend freedom of speech, as I said last week, as we continue to say this week, and as I will say again next week if the honourable member asks. وفعلا بعد كتر السجال بين اليمين واليسار والمشاحنات بين المعارضة والحزب الحاكم، جاستن ترودو أكد على دعمه لحرية التعبير عن الرأي وحرية الصحافة بكافة أشكالها، لأنها زي ما حكيت لكم هي جزء من الدستور. فيعني الخلاصة هون حرية الرأي والتعبير وحرية الصحافة تعلو في كندا عن أعلى سلطة، والميثاق الكندي للحقوق والحريات يعلو عنهم جميعا. حرية الصحافة والرسومات الكاريكاتيرية أصبحت جزء أساسي من النظام الفرنسي، خصوصا بعد النظام الملكي اللي كان نظام ديكتاتوري قبل الثورة الفرنسية، وكان هذا النظام مدعوم اللي احنا بنسميهم بشيوخ السلاطين إلى أنهم ما كانوا شيوخ وإنما كانوا قساوسة ورجال الدين المسيحي. فكان دائما الملك يحكم قبضته وسيطرته على الدولة وعلى الشعب بقوانين تعتبر قمعية وديكتاتورية، وكانوا رجال الدين يدعموا هذا الكلام. فالفكرة أنه بعد ما صارت الثورة الفرنسية وانقلبوا على الملكية وأصبحت فرنسا جمهورية، موضوع الحرية والرسومات الساخرة كانت جزء أساسي أصلا من أنها حررت هذه الشعوب من هذه الحكومات الديكتاتورية. وإذا بتتابع فكرة التاريخ القديم
حتى قبل الإسلام وقبل المسيحية من أيام الرومان، راح تكتشف أنه هاي الرسومات الساخرة كانت تلعب دور أساسي جدا بأنها تنتفض على الحكومة وأنها تعترض على قرارات الحكومة. مثل أيام الرومان لما كانوا دائما ينشروا الرسومات الساخرة على الجدران، يرسموها ويورجوا يوليوس قيصر برسومات ساخرة، إلى أن تم اغتيال يوليوس قيصر في البرلمان من أعضاء البرلمان الروماني. فلكم أن تتخيلوا قديش يعتبر هذا السلاح فعال يمثل الحرية بشكل عام. هل هاي الرسومات تستهدف فقط الرموز الدينية الإسلامية؟ الجواب لا، لأنه إذا بتتابعوا مجلة تشارلي إبدو راح تلاقوا أنه فيها كتير رسومات ساخرة من العديد من الديانات. حتى من أكثر الرسومات الساخرة اللي انتشرت في هاي المجلة كانت للرموز الدينية المسيحية. العبرة هون بالنهاية يا جماعة أنه مهما كان موضوع السخرية بنظرة المجتمع الفرنسي بهذه الرسومات، إلى أنه هذه السخرية ما أدت إلى أنه الشخص يموت من المسلمين أو من المسيحيين أو من أي ديانة سخروا منها. لكن ردة الفعل اللي بتصير دائما من الجمهور المنفعل مثل المسلمين الموجودين مثلا بفرنسا هي اللي بتقلب الحق باطل والباطل حق. فبدل ما كان الحق لإلنا أنه إحنا نعترض على هذه الرسومات لأنها بتمسنا وبتمس معتقداتنا والرموز الدينية تبعتنا بطريقة صحيحة عن طريق المقاطعة على سبيل المثال، إلى أنك تتصرف بأنك تروح تعمل عمليات إرهابية وتقتل الأبرياء، هذا الأمر قلبت الموازين وصار في تعاطف مع فرنسا أكثر ما في تعاطف مع المسلمين. النقطة الثانية اللي بدي أركز عليها هي في بعض الأحيان العرف السائد في الدولة هو اللي بيحدد، حتى لو انه انت موقفك لا يعتبر مخالف للقانون، الى انه العرف السائد مرات بيحكمك. موضوع الازدواجية هي مش ازدواجية، وانما زي ما احنا في عنا اعراف بالوطن العربي، كل مجتمع في عنده اعراف خاصة فيه. فبالدول الغربية برضو العرف السائد بأنه في بعض الأمور وبعض الخطوط الحمراء في حال أنك أنت تجاوزتها يمكن لا يتم تجريمك قانونيا، لأنه هذا الحق مضمون لك بالقانون الكندي على سبيل المثال بأنك تعبر عن رأيك بكافة الحرية. فممكن أنت اليوم تروح تستهدف فئة معينة، ولكن هل بيتم محاسبتك قانونيا؟ الجواب لا. حقك مضمون بأنك تعبر عن رأيك بكامل الحرية. إلى أنه المجتمع والعرف السائد في الدول الغربية بأنك لما تستهدف فئات معينة، كل الأطياف وكل الأحزاب السياسية في كندا بيروحوا بيعملوا لك شغلة تعرف بالشيمينج، يعني بيصيروا يعايروك لأنه بيعتبروا أنه أنت التصرف تبعك هو خارج عن المألوف وخارج عن العادات والتقاليد المتعارف عليها والثقافة المتعارف عليها في كندا. هل بيتم حبسك؟ الجواب لا، ولكن قد يتم فصلك من الشركة اللي انت عم تشتغل فيها. ممكن انك تخسر كتير من العقود والشغل اللي انت عندك اياه، لانه هاي الشركات بتبطل بدها تتواصل مع شخص عنده هذا الفكر اللي هو يعتبر فكر شاذ عن المجتمع بشكل عام. راح اذكر لكم برضو حادثة صارت، متذكرين لما انا عملت تقرير عن موضوع اللي هي وزيرة العدل اللي صار بينها وبين رئيس الوزراء الكندي خلاف على انه رئيس الوزراء ضغط عليها، اللي هي اسمها جودي ويلسون، واحد من الرسامين الكاريكاتوريين المشهورين جدا في الاعلام الكندي. هون رسم كاريكاتير، وكان الكاريكاتير بورجي وزيرة العدل اللي هي جودي ويلسون، واللي هي تنحدر من السكان الأصليين في كندا. كانت بالرسم إنه هي قاعدة ورئيس الوزراء الكندي نازل يضربها، إنه زي بالملاكمة نازل إنه كلها مضربة، لأنه كان صار في استنزاف بيناتهم قدام الإعلام وفي القضاء، وبعدين فصلها من المنصب تبعها وطلعت من الحزب الليبرالي. فهون لما رسم هذا الرسم لاقى انتقاد من كافة الأطياف الكندية لعدة أسباب. السبب الرئيسي كان إنك أنت قاعد عم بتذكر السكان الأصليين بعقدة قديمة كانت عندهم، بأنه الرجل الأبيض اللي هو جاستن ترودو قاعد عم بيضرب سيدة من السكان الأصليين. وهي واحدة من الأمور الحساسة جدا في كندا، بأنك تتوجه للتاريخ والماضي اللي تعرض له السكان الأصليين بهذه الطريقة الساخرة. هذا كان السبب الأول. السبب الثاني كمان أنك تورجي أنه هذا مجتمع ذكوري نازل يضرب في واحدة من النساء، وهي برضو هاي كانت معاناة موجودة بكل الثقافات الغربية مش بس بالدول العربية، أنه المجتمع الذكوري أو أن المرأة تتعرض للاضطهاد أو العنف. فهذا أمر برضو شاذ وغير مألوف في المجتمع الكندي. لذلك كل الإعلام، كل السياسيين الكنديين، كلهم بكافة الأحزاب انتقدوا هذه الرسومات. هذا الرسام اللي رسم هذا الكاريكاتير هل تم محاسبته؟ لا. هل تم معاقبته قانونيا؟
لا، لأنه حقه مضمون بميثاق الكندي للحقوق والحريات، إلى أنه قد يكون خسر عقود مع بعض الجرائد والصحافة المشهورة كتير بسبب هذا الرسم. فممكن يصلح هذا الموضوع بأنه يطلع يعتذر ويحذف هذا المنشور، وبعدين برجع الأمر للطبيعة. فهذا اللي هو يعرف بالببليك شيمينج، يعني بما معناه أنه المجتمع بيحط عليك نقطة سوداء، لكن حقك بضله محفوظ لإلك وبتضلك عندك القدرة أنك تعبر عن رأيك. فهون السؤال تبع الفيديو: هل هنالك حدود لحرية التعبير في كندا؟ حسب الدستور الكندي وحسب القوانين الكندية، حرية التعبير وحرية الصحافة مفتوحة ومكفولة ومضمونة للجميع من دون أي قيود، ما دام ما في أي خطاب كراهية أو خطاب تحريض. الآن في الفيديو القادم رح أحكي لكم على بعض الثغرات اللي بيتم استخدامها دائما في هاي القوانين للدفاع عن المعتقدات، عن التوجهات تبعتنا، حتى عن أمورك الشخصية والشركات. ورح أعطيكم قصص واقعية من كندا، من أوروبا، وكيف تم التعامل مع هذه المواقف واستغلال القانون لمصلحتك الخاصة، سواء كانت كشركة أو كجالية عربية أو جالية مسلمة أو جاليات الأقلية، وكيف بيتم استغلال هاي الثغرات في القانون على أساس أنك أنت تحمي مصالحك الخاصة. شو رأيكم؟ هل أنتم مع حرية التعبير أنها تكون بدون أي حدود، أو لازم يكون لها حدود زي ما حكى رئيس الوزراء الكندي؟ شاركوني آراءكم في صندوق التعليقات. ما تنسوا تعملوا لايك لهذا الفيديو وتنشروه، وتعملوا سبسكرايب على قناة اليوتيوب، وتفعلوا جرس التنبيهات، وتتابعوني على حساب الانستغرام. وبشوفكم إن شاء الله في الحلقة القادمة. إلى اللقاء.